قندورة لفة ودايرة على حل شعرها، عايشة حياتها والأنا مكرها، خداعة مغرورة بوصفها غندورة، بتعيش الدور متمسكنة، كدبة موهومة فيها معلمة، بتخون القريب بالغيبة وبتفتن الغريب بالكيدة غندورة. ليها في الطول والتحين سجانة في زنزانة حديد، خيانتها ماضيها بخيبتها وحالتها فيها وبيها ومعاليها، إلا بتسوق فيها وعشمها لنفسيها غندورة. كده نحرها بتفوق مكرها، حكمة لسانها قرشك قويك، لفة ودايرة على حل شعرها، عايش حياتها والأنا مكرها، خداعة مغرورة بوصفها غندورة.